السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ بالصلاة على النبي عليه الصلاة والسلام. مرحبا بكم في قناة يوميات حياتي، إن شاء الله تكونوا بصحة وعافية. وجيتكم فيديو جديد لكامل تحبوه من تحضيرات شهر رمضان، أواني شهر رمضان. إن شاء الله يدخل علينا لا فاقدين ولا مفقودين. هون صورت لكم في الفيديو أواني التي اشتريتهم أنا وأمي للشهر الفضيل إن شاء الله. هون اشتريت كيسان تبع القهوة اثنين أنا وأمي بس، لأنه الشهر الفضيل هاد العام راح فوتوه بس أنا وأمي، لأنه إخواتي كلياتهم في بيت زوجهم. الحمد لله على النعمة. البيت تبعنا كان معبي كتير، إخواتي وأطفال وأبنائهم، وهذا العام كان كل شخص بده يصوم في بيته لأنه بعاد علينا شوي. عندي أختي في مصر وعندي أختي في تونس، وإخواتي الآخرين في بلد في الجزائر بس بعيد علينا. اشتريت هيدا اسمه براد مشان الشاي، اشتريت هذا مشان مكسرات. كمان اشتريت طاجين هاي فخار، اسمه طاجين الفخار، مشان الحساء، وهيدا مشان طبيخ المرقة. هيدا عبيته دهان زبدة أو دهان الطبيعي، هيدا بنحطه عليه تحلية. اشتريت بس 3. بيعجبوني كتير أواني الفخار. وهذا بنحط عليه مرق، هذا لما يكون عندنا ضياف بعبي فيه المرق كذلك. والله الكيس نحطه بعد شوي. اشتريت 3 كؤوس عجبوني كتير، 3 أنواع من الكؤوس. اشتريت النوع الأول كأسين، والنوع الثاني كأسين، والنوع الثالث 6 كؤوس. اشتريت هيدي تبع العسل، وهيدا كان هدية من أخ من مصر لما رحت الأهرامات، أعطاني هدية. كانت أحلى هدية عندي من أخ مصري. ولما رحت لمصر كان شعب حباب كتير. اشتريت هيدي تبع la nappe تبع مائدة الأكل، اشتريت 4. اشتريت كؤوس القهوة تبع القهوة، 2 كبيرين و2 صغيرين. اشتريت هاي تبع البطاطا والتمر، وهيدي تبع البطاطا المقلية، وهيدي تبع الحساء. عندي كذلك تبع البوراك لما بحب شيله، وهادي تبع التحلية وشي هيك حلويات، وهيدي بيحطوا فيها المغرف تبع الحساء لما أكون نجهز فيها. وهيك مثل ما تشوفوا في الفيديو. عجبتني كتير هاي البخارة، اشتريتها كمان، كان نفسي في بخارة واشتريت هاي. وهيك مثل ما تشوفوا في الفيديو كل أنواع التي اشتريتهم بس لهاي العام. وهيك وصلنا لآخر فيديو. لا تنسوا الاشتراك في القناة ومع تفعيل الجرس وراح يوصلكم كل جديد. يلا باي، مع السلامة.